السلام عليكم، كي درتو بخير؟ كلشي مزيان؟ مبروك عواشركم. هذا الفيديو الثاني ديال العواشر، غادي ندير لكم سلسله ديال الحلويات من هنا حتى العواشر. تابعوني وتابعوا مقادير الوصفه. غادي نهضر لكم على هذا السابلي. هذا السابلي بحال السابلي اللي درنا في الفيديو اللي قبل. درناه ب 250 تاع غرام تاع الزبده، بيضه صفر بيضه، كاس سنيده، ساشيه فاني، قبيصه الملح، قبيصه خماره والدقيق حسب الخليط. كنا قسمنا العجين، درنا فيها النص بالفاني والنص بقشور الليمون. هذا درنا غير بالفاني. وقسمت العجينه. هذه زدت فيها الكاكاو وزدت فيها روح القهوه، ولا اللي بغيتو روح الكراميل، روح القهوه ولا روح الشوكولات. وهذا خليته ناتور، فيه غير الفاني. المهم حصلنا على جوج تاع العجين، وحده بيضاء ووحده سوداء. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لي بابي سيغل. كما وعدتكم قلت لكم في اي فيديو غادي نستعملوا واحد المنتوج جديد وغريب على الناس اللي ما عندهمش في الدومين، اللي ما كيعرفوش لا باتيسري، والناس المبتدئين واللي ما عندهمش مع الحلويات. المهم هذا المنتوج هو كنسميهم دي بابي سيغل، وكيكونوا عباره عن اوراق بحال هكا بالوان مختلفه، كنلقاو الصفر، الاحمر، الاخضر، الازرق، جميع الالوان. هي عباره عن سكر ومرتبطه بالدرجه الاولى بالشوكولات. لما كانش شوكولات ما يمكنش نستعملوا هاد لي بابي سيغل. كنزينوا بهم جميع انواع الحلويات، من الحلوى الصغيره حتى الكبيره، حلويات لي بتي فور، حلويات المارياج، ديال لانيفرسير، ديال السبوع، جميع المناسبات كنستعملوه. وحتى الشوكولات حتى هو كنزينوا به، حتى الشوكولات. غادي نوريكم ها شنو هما كيفاش دايرين. ها هي هذه خضراء، شوفوا، ونقدروا نلقاوها خضراء نفس اللون ولكن دي موتيف متنوعه. هذه بيضاء، شفتوا الزواقه اللي في هذه البيضه غزاله. نقدروا نلقاو هاد الزواقه نفسها بيضاء ولكن هاد الزواقه. وهذه المهم هادو هما اللي اختاريت وعجبوني. وكاين الصفار، كاين الحمار، كاين جميع الالوان والاشكال. غادا نبداو لي صابلي ديالنا. غادي ناخذوا العجين البنيه وغادي ناخذوا هاد المرشن كاري سامبل. غادي نديرو الدقيق ديالنا وغادي نحطوا هاد العجين وغادي نغلفوها كيف العاده. دائما كندير معكم هادشي. المهم ماشي مشكل، غادا نعاودو ونسرحوا العجين ديالنا مزيان. نمشيو غير بشويه، سورتو اللي يلاه بادي الصابلي، والصابلي كيبغي الخاطه باش يصدق معاكم. فهاد العجين ما غاديش نخليوها لا غليظه لا رقيقه، حيت غير وحده. غادي نشوفوها واش نزيدوها ولا لا. نزيد معكم القدام باش تشوفوا. لا دابا مزيانه. غادي ناخذوا المرشم ديالنا وغادي حتى نكملوا العجين ديالنا كامله، نستفوها في اللاطه ونرجع معاكم. غادي ناخذوا اللاطه ديالنا فيها مغلفه بالبابي سيغل
وغادي نحط فيها لي صابلي ديالنا، نبعدو غير شي شويه كتشوفوني على هذا الشكل حتى نكملوا العجين. ولا شاطت لينا العجين ما ندلكوهاش، غير نجمعوها كما بغيتكم في الفيديو الاول. المهم حنا محتفلين بعاشوراء، وعندي سلسله من الحلويات ديال هاد المناسبه، غير بقاو معنا ان شاء الله وغادي تلقاو الجديد. اما بالنسبه للعجين البيضاء غادي ناخذ بلاستيكه ديالنا وغادي ندغدغ عليها الدقيق دائما كيف العاده، وغادي نحطوها وغادي نغلفوها هذه شويه قاصحه معنا شويه في الثلاجه، غير الثلاجه عاديه، غادي نبقاو معها غير بشويه بسهوله. نديرو لها الخطا باش كتسخن شويه وكنمشيو على هذا الاساس غير بشويه بشويه، حيت اي حاجه زوينه كتبغي الخطا. غادي نشوفها فين وصلات، كنحس بها، نمسها باش نحس بها صافي مزيان. سي بون صافي، نديرها من الوسط شويه صافي. ناخذ هاد القطاعه، غادي ناخذ لا غير السامبل ديالها وغادي نقطع ونحط في اللاطه. هاد السابلي حيت شويه غليظه، الا بانت لك العجينه شويه بقات غليظه شويه كنعاودو نصرحوها، ما كاين حتى شي مشكل. حتى نكملوا العجين كامله. ها هي ستفناها في اللاطه اللي فيها البابي سولفوريزي، ومني غنكمل العجين كامله غادي نرجع معكم. ها حنا كملنا اللاطه ديالنا، وها هي الاخرى البنيه استفناها، وغادي ندخلوهم الفران بعد ما نسخنوه مزيان ونقصوا عليه تماما باش طيب معنا الصابلي على الخاطر ويجي كروستيون. غادي ناخذ هاد لي بابي سيغل وغادي نقطعوا لهم الجوانب، نقطعوا لهم هذا باش منين نقسموهم الزواقه تكون باينه لي موتيف. كاع هاد لي بابي سيغل اللي بغيناهم كلهم غادي نديرو لهم نفس الشيء صافي، نقسموهم على جوج بحال هكا ونعاودو نقسموهم على 4، نقسموهم على جوج غير بشويه وما يكونوش يديك عرقانين حيت دغيا كيتمسحوا لينا صافي. وغادي نشدوهم بحال هكا ونقسموهم على جوج وغادي نحصلوا على هذا الشريط. وغادي ناخذ الصابلي ديالنا وغنشوفوا القياس واش نقسموه على 4 ولا 5 ولا 6. اذا غادي نقسموه على النص وعاوتاني غادي نقسموه على جوج وناخذوا اي زواقه بغينا.
صافي ونحصلو على هادو وغادي نوريكم اش غادي نديرو به. ها هما لي بابي سيغل اللي قطعنا على شكل مستطيلات ولا مربعات، المهم يكونوا كبر من الحلوه ديالنا لي صابلي ديالنا. هما لي صابلي ديالنا بعد ما طابوا وبردوا، وغادي نديرو لهم تزيين بلي بابي سيغل. غادي ناخدو الشوكولا اللي درنا في بان ماري ذوبناها، وغادي ناخدو لي صابلي ديالنا. نقرب لكم، ناخدو لي صابلي ديالنا وغادي نخلطوهم بهاد الشوكولا كامله، وغادي نطلعوهم بالفرشاة ونحيدو الزائد ونحطوهم. نديرو بخطرة 5 ولا 6، ولكن لا كنسي كتسريعه باش ما يجبدش معنا الشوكولا. وغنشدو هاد لي بابي سيغل من هاد البلاصه اللي حرشه، هي اللي غنديرو عليها الشوكولا بحال هكا. هاد البلاصه الحرشه ناخد شي وحده اللي هاد البلاصه حرشه نديرو عليها الشوكولا. نديرو هادي واخا كبيره، نديروها ونديرو هادي ونخليوه ينشف تماما باش نقدروا نحيدو البابي. نكملوا على هذا الاساس بحال هكا. هاد البابيسي كيتباع عند الناس اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات، كتلقاوه موجود. غادي ندير معكم هاد اورانج، غنخليها ندير معكم هاد الموتيف الاخر. هذا دائما البلاصه الحرشه هي اللي كدير على الشوكولا. نديرو هاد ونكملوا بحال هكا. بعد ما نشف معنا الشوكولا وكملنا الصابلي ديالنا، غادي نوريكم كيفاش غادي نديمو ليه. غادي نحيدو هادي نحيدو هادي كتشوفوا. غادي نحيدو هاد لي بلاستيك، كتبقى ديك الزواقه مغطيه. الشكل الاخر شوف، هادي ما تمركزش فيها. ونكملوا على الصابلي الابيض حتى هو كذلك غادي نديروا ليه هاد لي موتيف ونرجع معكم. ها هي الحلوه ديالنا بعد ما كملناها. ها هي كيفاش جات على هذا الشكل غزاله. ولاو عندنا أربعة الاشكال، 1 2 3 4. نقدروا نزينوا به البلاطو ديالنا ديال اي مناسبه، كما قلت لكم عواشر، عيد ميلادات، اسبوع، اي حاجه. اللي عجبو الفيديو ديالي يتابوني ليا لاشين ديالي، ومع السلامه. You're a picture in a frame.